أنه لكي نحسن من هذا الوضع ومن ترشيد استخدام المياه والحد من العبث والإسراف، يجب أن نربط هذا في ضمن استراتيجياتنا، أن نربط المعالجة هذه بمشاريع التنمية والمشاريع التي يعني يقوم بطلبها أو تتطلبها هذه المحافظات، فتربط مسألة النجاح في تنفيذ الاستراتيجية المائية لمعالجة قضايا المياه بالمشاريع التنموية الأخرى، وتضمن المجتمع أن ينفذ هذا بإرادته وبقناعة وبربط احتياجاته التنموية بمدى التزامه يعني معالجة موضوع المشكلة المياه في منطقته. هنا سيلتزم وستجد أن هذا سيؤدي ربما في تصوري أفضل. الدولة طبعا لابد من أن تستعيد هيبتها، وهذه المشكلة مرتبطة بالأزمة القائمة في اليمن يعني بشكل عام، ولكن حتى تصل الدولة إلى استعادة هيبتها فإنه هناك حلول بديلة كما ذكرتها، وهذه الحلول البديلة تقوم على الأعراف والتقاليد في كل بيئة وفي كل مجتمع. مثلا مشكلة الحرب الأهلية بين قريتين في محافظة تعز، هذه القضية أنا في تصوري لو عدناها إلى جذورها وإلى أسبابها وإلى التقاليد والأعراف السائدة بين القريتين التي عاشت آلاف السنين ونقول مئات السنين عليها، لما حصل هذا الصراع ولما حصل الاقتتال، ولوجدنا أن قناعة المجتمعين في القريتين يعني تفرض عليهما أن يقتنعوا ويحترما هذه القواعد لأنها متوارثة ولها يعني تحتل مكانة من الاحترام ويعني القبول بها أكثر من النصوص القانونية. هناك يعني فشل إداري في إدارة هذه المنازعات من الجهات الإدارية، هناك فشل قضائي للأسف الشديد في معالجة أيضا هذه القضايا، هناك فشل سياسي في وضع سياسات وخطط وبرامج حقيقية قابلة لأن تنفذ. أنا يعني يمكن أن نستفيد من تجارب الدول الأخرى، لكن لا يجوز أن أفرضها في واقع له من تقاليده وأعرافه وأحكامه المتوارثة في هذا الجانب. يعني ربما هي الأجدى والأفضل بأن يعني تؤخذ في الاعتبار. على أي حال أنا كما قلت الحلول البديلة، أنا معي نسخة هنا من مشروع قانون الحلول البديلة، الدراسة التي قدمتها إلى مجلس النواب موجودة الدراسة والمبررات وتفسير المشروع وأهمية المشروع، وهذه يعني يمكن أقدم صورة منها للخبراء والأصدقاء البلديين. وأنا أتوقف هنا لأني الأمانة أصبت بإرباك شوية نتيجة الحساسية من الكونفدريشن، اعذروني وشكرا. شكرا. إذا في أي سؤال أو شيء تفضل. الأستاذ أنت المدير إذا في سؤال. خمس دقائق ناخذ أسئلة لو سمحتم عشان ننتقل للمحاضرة. طيب تفضل. إذا في سؤال 5 دقائق. لا 5 أسئلة. أوكي. أنا عايز أقول فقط إنه يعني أنا معني بما قلته حول قضية قانون المياه وكذا، لأنه أنا كنت عضو لجنة إعداد القانون أولا، ثم رئيس لجنة إعداد اللائحة التنفيذية للقانون. عايز فقط أقول أنه في قواعد معينة اللي تم اتباعها في إعداد القانون، وهي أولا أنه قلنا الماء مباح وفقا للشريعة الإسلامية. الماء مباح. الماء مباح يرتبط بحق الإحراز، حق الإحراز وما يتبعه من تكاليف اقتصادية وغيرها وغيرها. القاعدة الثالثة اللي اتبعناها أنه حق الشفاعة، اللي هو وفق القاعدة الفقه الإسلامي أنه يعني الإنسان ممكن يقاتل، أو أنه الرسول يقول الناس شركاء في 3 إلى آخره. في قاعدة أخرى اتبعناها وهي
الأعلى فالأعلى بالري. الأستاذ الخبير تقريبا سؤال. Yes, thank you very much for your very useful presentation. I have a question about the solutions that you have suggested. Yemen is one of the conflicts that you mentioned, that there's ambiguity about the legal provisions. So on the one hand you have Islamic law, which is being represented in the constitution also in the water law and in the civil code. On the other hand, you have the customary law and tribal law. For the latter, you have also Islamic roots, so there's overlap on some principles. But in general, what we see is that there are different legal provisions to deal with water conflicts, which creates this ambiguity in practice. So different parties are being subscribed to different tasks and rights. So if we have to deal with a water conflict, different parties involve also different legal provisions, which are equally legitimate. So in practice, that means that that will hinder a conflict resolution, because different parties they take their rights from different legal provisions. So as a possible solution, and already mentioned by you, is that it would be good to take into account also tribal law, because this it's more feasible to be implemented, because tribal law is enforced by tribes and it's well respected. But what would that mean for the Islamic law and the constitutional water law? If we take tribal law into account, and what would be your key recommendation to create more transparency in order to have a more transparent conflict resolution? Is it possible, for example, to combine different elements of tribal law with constitutional law, in your view? شكرا. إذا كنت قد فهمت الأسئلة والمداخلة يعني بالضبط، لأنه ما عملتش الميكروفون، ويعني استنادا إلى إنجليزيتي البسيطة، فأنا سأجيب أولا أنه الإشكالية ليست في وجود الفقه الإسلامي والمعالجات الفقهية والمصادر الدستورية والقانونية إلا في قانون المياه. فهذا إشكالية كما قلت في غياب النص وفي غموض بعض النصوص، لكننا نعاني من مشكلة أساسية هي عدم الممارسة. لدينا الدستور، لدينا النصوص القانونية، لكننا لا نمارسها حتى الآن ممارسة صحيحة. نحن نستخدمها لنقول للآخرين أننا دولة مدنية، دولة دستورية. نحن لسنا حتى الآن دولة مؤسسات ولا دولة دستورية ولا دولة مدنية. يجب أن نكون صرحاء مع الأصدقاء الذين يريدون أن يعينونا على تجاوز المشكلة والمحنة التي نعانيها. قانون الأعراف القبلية هي أساسا مصدر من مصادر التشريع الإسلامي. يعني هذا يعني قاعدة فقهية إسلامية بأن العرف مصدر من مصادر التشريع، وإذا لم تجد نص في الفقه الإسلامي فعليك أن تعود إلى الأعراف والقواعد العرفية. هي الأجدى وهي الأكثر نفاذ والأكثر عملية الآن في كل منطقة قبلية، لأنها محمية بحماية اجتماعية، بحماية المجتمع القبلي نفسه، هو الذي يفرضها بقوة القبيلة وقوة المجتمع الذي يستند إليها والذي يضعها بنفسه. وفي كل منطقة ستجد أن هناك نوع من الاختلاف في بعض هذه الأعراف والتقاليد. لا توجد منطقة يمنية ليس لديها أعراف، حتى من يعتقدون أن هناك مناطق مدنية أو حضرية. مدينة صنعاء لها أعراف وتقاليد، مدينة تعز، مدينة عدن، مدينة المكلا، هناك أعراف وتقاليد قبلية يجب علينا أن لا ننكرها. وهذه الأعراف والتقاليد هي جزء أساسي من تاريخ وثقافة المجتمع. أن نقفز عليها هذا غلط، لكن أن نحاول دمج القبيلة في المجتمع المدني هذا هو واجبنا، وهذا الذي يجب أن نعمل عليه، ولكن بالأسلوب